السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اخواتي وحبايبي، مساء الفل عليكم يا رجالة، مساء الجمال على عيونكم وعلى الناس المحترمة اللي بتشاهدنا. النهارده جيت لكم في فيديو جديد يا رجالة مع بعضينا. الفيديو ده رجالة وقاية، احنا بنعمله وقاية. من قيمة كام يوم احنا عملنا التوم ده عملناه لمدة 3 ايام. عملنا التوم ده مفصصينه يعني مكعبات، وحطيناه بق الفرد لمدة 3 ايام كنا شغالين عليه بكده. تمام يا شباب؟ طبعا احنا داخلين على موسم شتاء، واليومين اهو زي ما انتم شايفين. النهارده موضوعنا ان شاء الله رجاله مع مع العسل. تعالوا رجاله كده بصوا اهو، دي ميه بعسل اهي يا رجاله، دي بعسل ديت ب5 جنيه ازازه عسل زي ديت. بحطها على ميه، طبعا انا بمزق بيها الحمام كله. حلاوه العسل والميه ديت في اي بكتيريا في اي ميكروب طبعا التوم مموته. الميه بعسل دي بتنزل البكتيريا وبتنزل الديدان. طبعا احنا مجهزين الدكوره بتاعتنا، هم دول المحاربين بتوعنا في الغيه. الحمام ده ولا بيحدق ولا يعني مثلا بتديله مطهر معه ولا بتديله حاجه. لازم انت تراعي ربنا فيه، عشان الحمامه دي مقفوله، واي فرد مقفول واي حمام مقفول يبقى انت تعمل ايه معاه؟ تديله الحاجات ديت، مطهر معوي، تديله التوم ده في بقه، تديله مثلا اي حاجه. المهم انت تشغلوا دماغكم يا جماعه. الحمام المقفول حاجه والحمامه السايبه حاجه ثانيه من عند ربنا. وهي بتنزل تحدق، بتنزل تاكل، بتشرب من عند ربنا سبحانه وتعالى، بتلاقي صحتها كويسه. لكن الحمامه المقفوله هتاكل وتشرب، هتحدق منين؟ اللي احنا بنعمله ده وقايه. طبعا ربنا يبعد الوحش كله عن الناس، محدش يكسر يا رجاله. احنا كل حاجه بنقدموها بما يرضي الله بيننا وبينكم. كل حاجه احنا بنقدمها بما يرضي الله بيننا وبينكم. احنا ما بنعملش فيديو وخلاص، احنا بنعملوا فيديو فيه افاده للشباب الصغير وللناس الكبيره اللي ما عندهاش درايه، يعني اللي حاجات بسيطه في الحمام. تمام يا شباب؟ احنا مع بعضينا اهو بنسحبه بالسرنجه. بص يا رجاله اهو، بسحب بالسرنجه اهي. بص الميه شكلها عامله ازاي، وبحطها فوق فضلا وليس امرا ادعمونا بلايك للفيديو واشتراك بالقناه. هو رجاله بصوا مع بعضينا. طبعا يا رجاله عشان الميه ديت وبالعسل دي لازم يكون على معده فاضيه. الحمام ده لسه ما كلفش، احنا في العصاري، احنا دلوقتي في العصاري. جمعه مباركه علينا وعليكم يا رجاله. وهو دي الحمام اهو مع بعضينا. بص اهو، تمام يا شباب اهو. دول المحاربين بتوعنا، ولازم تكون راجل محارب وراجل نشيش وراجل فهمان في الحمام. اهو بص يا شباب اهو، انا مش شغال كده مع بعضينا واحده واحده، ما بتاخدش في ايديا الغايه نص ساعه. طبعا احنا الغايه الايام دي يا جماعه احنا سايبينها الفارس عشان لسه حمامنا ما جهزش، بس احنا برضو فارس يعني ربنا يخليه لنا، بيتعامل في الحمام زي بالظبط بتوجيهاتي برضو، وهو برضو فارس فهمان. وبرضو هو اللي هسيبه، هو يعني بمعنى صح الموسم ده انا اللي هسيبه على الغوايه اللي هنا، هو يتعامل معاهم. انا هسيبه هو يتعامل معاهم. انا هقعد السنه دي هتفرج عليه بس كده. طبعا يا شباب ده حسونه اهو. يا شباب ده حسونه رجاله، حسونه معايا، ده جرار الحمام. هو ده حسونه اهو جرار الحمام. خليكم معانا بقى وشوفوا حسونه هيعمل معانا ايه في الموسم ده ان شاء الله. اهم شيء يا جماعه تراعوا ربنا في حاجتكم. بص يا رجاله الحمام عامل ازاي. بص الحمام عامل ازاي. بص بودره الحمام. انت بتجهز حمامك للنش. لسه حمام عليه سم وعدايل اهو، خلاص قرب يخلص. شفت البودره بتاعت الحمامه اهي بمعنى صح. يعني انت اهم شيء تكون مراعي ربنا في حمامك. وانا ما بحطش فرد في الباب اخدم عليه على الفاضي، ما بحطش حمامه يقدر تدور فوق دماغي على الفاضي، لا. لازم يا جماعه الفرد اللي انت بتخدم عليه لازم يكون فرد جدع وفرد نشيش. وطبعا دولت زغاللنا اهاليهم عندنا تحت. انا ما بحترمش في الغايه اللي زغلوا لي، طول ما انت نشيش صح، طول ما انت بتتعامل صح مع الحمام. تمام يا رجاله؟
طبعا يعني يا جماعه دلوقتي لما احنا بنحب ندوا الميه ام عسل دي، طبعا ساعتين كده بامر الله ولا ساعه، هو يا دوبك بتاع ساعتين، وهنبدا نكلفه الحمام ده. طبعا بيكون ايه، العسل اشتغل في المعده، معده الفرد. بتيجي انت بعد كده الفرد بياكل، الفرد بياكل، بيبقى اي حاجه الفرد بياكل يا شباب، بيبقى اي حاجه الفرد في معدته بتنزل مع الزبله بتاعته. عشان كده انت بتنقي الوقت المعين اللي انت تحط ايه الميه ام عسل دي. يعني انت مش اي وقت وخلاص، الوقت اللي يناسبك. بس اهم شيء قبل طبعا بص يا جماعه، الحمام مش صابر، الحمام مش صابر، الحمام مش صابر والله. الحمام عايز يطلع ميه صعب باي بص باي وقت. ده برضو من المحارب بتاعنا برضو العبسي ده رجاله. بصوا بتاع الاولى بتاعنا ده زغلولنا يا شباب، ده زغلولنا، ده ما تخافش عليه. طول ما هو زغلولك ما تخافش عليه. تخاف عليه بقى لو فرد شهر، لو فرد شهر هتنور له بفردين. اجعلها سنه سعيده عليكم وموسم جميل يا رجاله، واحنا كلهم ما يرضوا الله مع بعضينا، كلهم ما يرضوا الله. تحياتنا لكل الناس جوه مصر وبره مصر، اخواتنا اللي احنا بنشرفوا بيهم. ده رجاله كارانتينا اهو. بص يا شباب، ده كارانتينا يا شباب اهو، ده كارانتينا برضو جرار الحمام بتاعنا اهو. تمام يا رجاله. هو ممكن يكونوا فردين مش تقليب، بس انت لازم اي واحد غاوي في غيته بيكون عنده فردين مقاتلين، فردين مخضرمين. يعني بمعنى اصح مخضرمين يعني ايه؟ هم جرار الحمام، هم اللي بيسحبوا الحمام، هم اللي بيسحبوا الحمام. اهم شيء تبقى انت فاهم انت بتعمل ايه، اهم شيء يبقى انت فاهم بتعمل ايه. زي ما قلت لكم الميه ام عسل دي جميله، ما حدش يكسل عنها يا رجاله، كله عن الناس. بص يا رجاله خلاص اهو، ده على العديله. الحمام اليومين دولت يعني ايه، الحمام بتاع التانية ممكن يكون متأخر شوية، ممكن يكون متأخر شوية. كده مع بعض واحدة واحدة، وأهم شيء تراعي ربنا في حاجتك. جماعة النشيشة المحترمة اللي بتحب الحمام، بص العبسي، وريهم العبسي فوق بص عامل ازاي. بص العبسي، بص العبسي راح يجري مع حمامتين اهو. العبسي راح يلم مع حمامتين. تمام، خلصنا الجزء ده اهو، نبدأ من هنا ان شاء الله مع بعضينا يا شباب. بص العبس التاني احنا مش شغالين بالنا بيه ليه، ده زغلولنا، ده لو فرد انتشار تخاف عليه. فرد شهر تخاف عليه. لكن طول ما زغلولك هو ده يا جماعه ابن الغيه، ابن الغيه بقى. شفت فرد ضرب من هنا وطلع بتسيبه، ما تشغلش بالك بيه، زغلولك. لكن لو فرد شهر، لو فرد شهر تخاف عليه. هو الفرق بقى ما بين الدشار وبين ايه؟ وبين الفشار. هو ده الفرق ما بين الدشار وبين الفشار.
برضه جاي ينزل عندنا. بص يا جماعه وروا الكرسي ده جاي بينزل لوحده، مش عايزين ضرايب احنا مش عايزين حمام، مش عايزين ضرايب. شباب ما حدش يكسر على الموضوع دوت. احنا طبعا اللي احنا بنعمله ده بنعمله قدام منكم. لازم تكون ايه؟ لازم تكون بتفهم في الحمام وراجل غاوي حمام ونشيش حمام. طبعا الرجاله البيبان القديمه اهي ده زغلول لبننا. بص يا شباب، كل سنه كل ما بيبدا يدبر وكل سنه ما بيبدا يشتغل، ده البيبان القديمه يا رجاله اهي. بنبدا احنا نشتغل عليها ان شاء الله، وهوريكم حاجه حلوه بامر الله مع بعضينا. حياتي الاسكندريه كلها والقاهره والبحيره وجمهوريه مصر العربيه، الناس اللي بتفهم في الاصول وبتفهم في نشي الحمام. ده كرك ابننا النهارده برضه، ده ابن الرجاله برضه، زغلول ابن الغيه ابن الغيه. والله العظيم مهما كان اللي يقول لك انا حريف دشار وانا استاذ دشار وانا مش عارف بتاع دشار، لا بتاع الدشار في شار، الدشار في شار. عودوا نفسكم والله. زغلول ابن الغيه ابن الغيه، اوعى تقول لي كاني وماني، ابن الغيه ابن الغيه. بص العبس فوق، ورينا ابن العبس فوق يا ابني اهو. بص اهو سايبينه اهو. ان شاء الله يجعلها موسم سعيد يا رجاله علينا وعليكم. يجعلها موسم خير بامر الله مع بعض. والعسل يا ناس يا عسل يا نشيشه يا عسل بقى، طيروا باصول عسل، طيروا مغارب وطيروا باصول، والنش اصول. الله يرحمه عم ابراهيم ابو محمد، الراجل قال لك النش اصول. طيروا بقى ايه باصول اللي انتم مستنيين تمسكوا فرد، يا اللي انتم مستنيين تمسكوا فرد. احنا اخر حاجه فكروا فيها المسكان ده، اخر حاجه فكروا فيها المسكان. عملنا دروش مع بعضينا احنا برضو الحمد لله من فضل الله، احنا مش مستنيين حاجه من حد. كلنا اخوات وكلنا حبايب وكلنا اصحاب، وكل ما بتقعد مع راجل كويس وراجل جدع بتحس ان انت الدنيا لسه بخير. كل ما بتقعد مع راجل كويس وراجل جدع بتحس ان انت الدنيا لسه بخير. عشان ما نطولش عليكم هناخد الجزء ده ونرجع لكم لاحلى رجاله في الدنيا بامر الله يا شباب. يعني على اخر الشهر دوت احنا بنبدا نهول حمامتين. بص الحمام يعني ايه؟ الحمام ده بالذات يا جماعه انت ما بتطيرهوش ما بتسيبوش. اللي بيجي سايب الحمام ده شباب في التهويه لازم تحط له تحديد في الارض، تحط له تحديد في الارض. التحديد ده عباره عن ايه؟ بص يا شباب اهو، صدف بحر، كسر طوب ابيض، تمام يا شباب. تحديد عشان برضه هو بيعمل ايه؟ بينظف معده الفرد. كل ده وقايه للحمام، تمام يا رجاله اهو. التحديد ده انا كده كده في الارض ما بيسيبوش. زغاليل كبير صغير بياكل ايه؟ بياكل من التحديد ده. احنا برضه شباب يعني ايه؟ الحاجات ديت لما بنقدمها بنية صافية. اللي بنعمله عندنا، اللي انا بعمله عندي، بتشوف انت على الكاميرا قدام منك، بتشوف انت قدام منك. انا ما بعملش حاجة وخلاص. الحاجة اللي بعملها ما يرضي الله بيني وبينك. الحاجة اللي بنعملها ما يرضي الله بيني وبينك. وري الناس العبسي. بص العبسي عامل ايه؟ بص يا رجاله العبسي مكسر الدنيا لوحده. الفرد بتاع الاولى الفرد بتاع الاولى ما تخافش عليه، ما تخافش عليه.
ده الصمه بتاعته يا دوبك ايه، فاضل لها سنه صغيره وتكمل. الصمه بتاعته فاضل له سنه صغيره وتكمل. هو الفرد عايز حمام يطلع يشتغل. احنا طبعا محضرين كام شويه الشبابيات اللي احنا عاملينهم، اللي احنا بنقفله ضريبهم واحده واحده. بس النهارده الجو ريح، هنفتحهم برضو دلوقتي. عودينا بص الصمه يا شباب مبهدلني ازاي. كل دي بودره الحمام. ها لسه الحمام ده ما خدش دش، لسه الحمام ده ما خدش دش. الفرد طيب. فرد طيب. طبعا العاده والغزار والاسترالي ملك الحمام وملك النش. بص يا شباب، بص الصمه. احنا خلاص بامر الله مع بعضينا هنتهول حمامتين وهنشوف احنا بنجرد الحمام ازاي وبنحدوه ازاي. بس هي عمليه مش شغل اونطه. العمليه مش شغل اونطه. ده بالاخص يا جماعه الكرك ده تحياتي لحمه موقع ابو مندو. الكرك ده الله يبارك لك فيه ابو مندو، هو برده مستواه مش قد كده، بس الصراحه دماغه سم. الصراحه دماغه سم. الله يبارك لك في حمامك يا ابو مندو، تحياتي ليك. احمد موقع رجاله. بص لما بتاخد حاجه من راجل كويس وحمامتين كويسين بيتشرفوا صاحبهم. يعني بص انا خدت منه الزغلول كل كده، كنت واخد منه ابلق اخضر، ربنا يبارك له فيه. تمام يا رجاله، تحياتي ليك يا ابو مندو. الزغلول دوت مشرفني ومشرفك قبل مني. انت بتتسلى وبتبدا تتعامل مع حمامك برجوله وواحده واحده. هنستاذنكم يا رجاله بعد الاذان. احنا خلاص فاضل لنا كام باب دوت. تحياتي ليك وتحياتي لكل مشاهدينا وكل متابعينا، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. السلام عليكم.